وابوي. هاي مدرار بنتي. لا نحن بيقولوا عننا نازحين. ده كلام شنو يا بنتي؟ احنا عمرنا ما كنا نازحين ولا حنبقى نازحين. السودان ده حقنا كلنا، ما حق زور. والحته دي حتتك يا بنتي، انت ما ناسحه. يا ابوي انا ما شفت الناس بيجي بيلموا لك القروش في الجامع. انت نازح؟ ما عشان نازح يا بنتي، دي ظروف في الدرب الناس كلها، ما عشان احنا ناسحين. والله احنا ما ناسحين، انت هنا في دارك، احنا جينا الولايات وجينا لاهلنا ودار خالاتك وعماتك، لكن ما ناسحين. احنا في حتتنا وفي دارنا. ما تقولي كده. لا انا احنا الناس ناسحين. بنتي اقسم بالله ما ناسحين. ما ناسحين يا بنتي، عليك الله يكفي. كفايه ناسي البلد. يا اخوانا عليك الله وقفوا الحرب، كفايه عشان اطفالنا يا اخوان. وقفوا الحرب كفايه. كفايه نزوح وكفايه تعب وكفايه تشرد. تعبنا يا ناس، تعبنا واطفالنا تعبوا. وقفوا الحرب. شال منامك زمان تحت ليك الحنين.